بعض. العب يا عم ما توقفش. عايزين نواجه مين بقى عشان حاجه محمد والصحبه جميله وايه راجل محترم. خمسه هتنزل حاجه محمد خمسه على فين؟ حط عيني على فين؟ حط عيني على السعيد. ماشي يا زيزو حاجه من السعيد انا اقول لك كده علامه. بص الناس الناس هنا عايزه ايه؟ عايزه سعيد يا ولد رجلك بتاعه. عايزه سعيد Yeah.